कुरान शेख सुलेमान शिहाब से कुरान मिसर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله الله الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر. الله الله الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله نعم الأداء يا شيخ. نعرة تكبير نعرة تكبير. شيخ سليمان شهاب صاحب نعرة تكبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا. الله ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون اللهم زد فضيل. بارك الله. ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر. ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. نعرہ تکبیر. قرآن مصر عظمت قرآن شیخ سلیمان شہاب صاحب. الله يزيدك حسنا وجمالا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله. بارك الله. احسنت يا شيخ. نعم الاداء نعم الاداء يا شيخ. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر. ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ
البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في صوتك في صوتك، أحسنت يا شيخ يا شيخ يا شيخ يا شيخ. الله يزيدك الله يزيدك. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. ما شاء الله ما شاء الله متولي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ذكرتنا لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله، بارك الله في عمرك وصوتك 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 وصوتك. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله، نعرة تكبير نعرة تكبير. شيخ سليمان شهاب. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. ما شاء الله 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 ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حفظك الله من العين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يزيدك حسنا وجمالا ويبارك فيك وفي فيك. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. الله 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 الله. شيخ محمود، باكستاني لا يحبون أحد ويريد يأكلون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد
حياك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. الله ما شاء الله. فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. अज़मत-ए कुरान शेख सुलेमान शिहाब से क़ुराए मिस्र। فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.